Donc l'emplacement est magnifique. Et on doit faire l'effort. On doit faire un petit effort. Même si il doit être grand cet effort-là. Il faut qu'on démolisse cette bâtisse-là. Et puis, s'il y a lieu de réaliser, c'est pas parce que le tarikh ou là, non, parce que c'est quelque chose de logique. Et puis s'il y a lieu de réaliser, si on a PC, on le réalise ensemble. ما نخلوهاش هكذا باسكو رانا حاصلين في 9 حتى في الصباط ونبقاو قالوا لا سبور بلوتار وما دون سبور بلوتار يصرا كيما يفيندرا شاف دارا يقول لك الشاف دارا اللي كان هنايا فوالا انا نيغوسيو وخلاها هكذاك ويجي شاف دارا واحد اخر ونخلوها هكذا لا on doit s'attarder sur cette question-là peut-être pas au public on doit s'attarder هكذا ou trouver une solution quitte à on doit trouver une solution انا رايي c'est un bâtiment qu'il faut démolir négocier ou pas négocier الفايدة نسيبو حل لروحنا ماشي ليهم كي يسيبو الحل لروحنا يدخلوا هما كوم كورولير نحلوا لهم مشاكلهم في طريقنا نحلهم مي سي اون بيل ايفر سي اون اريف انسومبل على رياليزي هكذا on démolit le bâtiment il y a les menaces ruines sinon ils n'auraient pas évacué les familles qui habitaient et il va في البلاد أنا رأيي نقول لك نديروا لها كي هي كاين الكاي تشارج 3 أيام 4 أيام سمانة ونسيبوا الحل ونجوزوا يلزم نسيبوا الحل ونخلوها جنب زيد بالك باش خير ما نديروا ديسكور نروحوا لهم لي بوان كيما راك والسوق تاعك هذا السوق تاعنا دوك احنا نقولوا رانا في 2017 وسط البلاد اون طون فيغ لا مودرنيتي وعندك السوق تاع الزوات تاع الهوايش في وسط البلاد تاع شو هوايش تاع الوزن بيتر نحو rapidement et ce terrain-là je le dis encore une fois ce terrain-là s'il est de 10 000 mètres s'il est de 15 000 mètres s'il est de 20 000 mètres c'est 4 investissements, c'est 4 usines. Si chacune des usines qu'on aura à placer demain t'emploie 20 ou la 30 ou la 50 ou la 100, c'est déjà 400 ouvriers. C'est déjà, en termes de TIP, c'est déjà encore une taxe conséquente c'est déjà un nettoiement qu'on fait quoi. De la ville, au lieu de continuer à traiter du bétail à l'intérieur des milieux urbains. Alors ناخذ القرار عندك لوطا à l'extérieur de l'herbe وتتبع هكذا كلوتور باك دو فالي كلوتور دو فلوتور نحطوا فيها نديروا فيها واسمو مارشي دو بيتاي وهذوك تشوفوا سيبوه نتوما ولاد البلاد سورتو مدرسة ولاد البلاد si c'est des investisseurs وتعرفهم نتايا اكثر من نعرفهم انا وبالك اكثر من يعرفهم رئيس الدائره ويبدا غدوه يبدا دون لا سيمين يبدا دون لو موا رايي اطولهم سي اون زون داكتيفيتي مدوا لهم حنا اون مارش افيك فو اون مارش باسكو ا تو بوين دو في لا كوليكتيفيتي رابحه ا تو بوين دو في سيتويان رابح ا تو بوين دو في الديفلوبمون دو لا كومون دو لا ولايه دو بيي ديجا il y a une valeur ajoutée قلنا الحل بالنسبه للسيد نور الحل هو كما رحلنا في المنطقه تاع صنصره وكان تاع المساحه تاع الغابات ولا تاع طومان مثلا شوف يلزم نسيبو حل رابيدمون لهذا الامور هذه يلزم نعالجوها محمد يلزم نعالجوها ايكالمون دون لا سيمين ما يبقالناش السوق تاع الهوايش في وسط البلاد ما يبقاش ما يزوش يبقى وانكور الى عندكم نحوسوا اللي داروا لي دوسي دانفستيسمون في الكالبي كي سون دو لا ريجيون الاربعه دو مفتاح ولاد البلاد هنايا اون ديسكوت افيك اللي يزرب بدا يخدم اللي عنده اونيتي بريت اللي كي بو كومونسي ا ترافايي سون ريكورير بتيتر à la banque ولا ريكورر plus tard à la banque اللي en mesure de commencer تبدا تخدموا معاه والسوق نحولوا النقطتين تاع بين المواصلات وتاع مازال ما فريناهاش فيها واش نديرو؟ اختارنا المنطقة تاع صالح نديروها السمانة نديروها هذا زيارة
السيارات خرجوا مع الغابات، خرجوا مع الدومان، خرجوا مع الكاداستر، خرجوا مع الديك ويفروها. سي انكور سي دي بوتيت زوبيراسيون. انت قاعد تقول اناشدك يا الوالي، كل انا اناشدك ماشي تناشدني. لا مي سي انت احنا عندك في البلديه، انت هو رئيس البلديه، تو فيان دو توا با دو لو. قلتها لكم لا دانيير في البلاصه هذه. احنا اون فيان كوم ابور، احنا نجيبوا برك، نجيبوا ابور، نجيبوا زياده. بصح انت دركا سيد دار لك ساحه عموميه كثر خيره، تقول لي اناشدك سيد الولي باش هذيك الساحه يكون فيها الخضيره وتكون مليحه، وانا عندك. هذا اللي يقول لك رئيس البلديه يلزم هذه الساحه، المساحه الخضراء يلزم توقف عليها وتعيط هذا اللي دار الخير، دار المحسن هذا باش يعاود يوقف عليها ويسقيها ويخدم لها. انا اللي نقول لك باش انت تقول، انا نجيب ليه نقول لك انت كيفاش تقول لي كيفاش ندير لها. نو انت نفس الشيء بالنسبه للسوق، نفس الشيء بالنسبه للسوق. tout doit venir de toi. Donc يقول de toi نتايا رئيس المجلس الشعبي البلدي، رئيس الدائره، راكم في لقاءات كوميتي تكنيك. جو بونس vous êtes travaillé correctement ou dans l'ambiance qu'il faut. Et ça doit venir de toi. المبادره تاخذها انت، ما ياخذهاش الولي في مساحه خضراء هكذاك دارها مواطن وكثر خيره تقول لي دير لي ليكليراج. ايوا يلزم لها تكون اكليراج، وكليراج زوج بوطه راه عندك 63 مليار وعندك 15 مليار 900 ولا 14 مليار اكليراج. نحي بوطو نحطو في النص، نحطو زوج نحطو ثلاثه جليكلير. تحتاج انت كي يجي الوالد دير لينيون تاع ليكزيكتيف تقول له الوالد نو نو. دونك هذه تاع الوسمو جاتون دو فو ان بيتي بي في قلنا وراك وصل. عاود رجعنا للبوسطه، واش بغيت تقول لي في البوسطه؟ بالنسبه للافراد تاع البلد هذوك هما كانوا مقرين، واحد في شريف يوسف وواحد في بن دلال. تاع شريف يوسف هو دايرين اشكاليه، كانوا يسكنوا مقبل ورحلوهم وزادوا يسكنوا في مكحوله وزادوا دار المشكل على اساس هذا. ماذا بيا تسرع في الاجراءات باش تحميهم. فهمت واش قالت لك شريف؟ يوسف مازال ما خداتوش بالاعتبار. هذيك هي تقريبا ما خداتوش بعين الاعتبار. لماذا؟ ما خداتوش بعين الاعتبار باسكو اليوم سمعت به. دير لها بريه، قول لها هاوليك الوضع تاع تصرفك هذا تاع الشريف يوسف اللي تاخذ بعين الاعتبار. بالنسبه للولي جا مسؤول ودرنا له زيارات وشاف وقلنا بالنسبه اللي كري نديروا له محشي نديروا له، ما كان حتى اشكاليه. لا يلزم هكذاك الشيء اللي ناخذوا فيها قرار، نديروها اليوم ونديروها غدوه حتى على الخميس. زيد الرئيس. بالنسبه تاع بيجي كيما حكوا لك المواطنين 742 فيه لي كاف كاع معمرين بالماء. مشكله كبيره في الماء كاع معمرين بالماء، وكاين بعض الاشغال تاع هي اجرات في 742 ناقصه، من بينها الكليراج ومن بينها قنوات الصرف، هي اللي دارت الاشكاليه. هاي قالت لك كي نخبروني تبعت لي نديرو الكلام. باش ما ننساش ديال جماعة العوادين كنا نطلبهم هنايا. L'assainissement, une grande partie de l'assainissement date. Très grande partie. Mais il y a une autre partie qui n'est pas encore prise en charge, donc on n'a pas trouvé, on n'a pas encore dégagé l'argent pour le faire. خرجت une commission فيها ان لي موندا ديالو راهي السمانه الجايه عاود ولي ليها نتايا وشوفها ودخلها في المود اوبيراتوار تاعك من يقول لا ولايه باسكو يا دي زوبيراسيون يا دي لوليكا يا دا كي ما تقدرش كامل لا قول لي مي فيها ان كروشي بالعوادي
كوكو حكيم دوا كوناتر حكيم هو اللي خرج ايه فاسون فيرون البوان سير في العوادي في الولايه.